احسن طريقة وهي الصح الوحيدة اللي تحطون بيها الرموش بحيث ما تبين عبالك عندكم جناحات. انا شت اسويها واحس نفسي باقي شوية واطير، عبالك جناحات، لحد ما اكتشفت لكم هاي الطريقة، او هواية مسويها قبل. يعني شايفين هذا الرمش؟ تقصوه وتحطونه على طرف عينكم، وهم ترجعون تقصوه وتقسموه، ما تحطوه كله على العين، لا، تقسموه. شايفين؟ هيك تقسموه صغار. باعوا، شايفين شنو قصدي؟ طبعا انتو اذا رحتوا المحل Clinique، okay، راح يذبوا لكم تقريبا 70 دولار على مود يسووا لكم هالهاي، بينما انتم بالبيت تقدرون تسووها. وعلى فكرة الصمغ والله العظيم يطول اسبوع، okay؟ واذا من تتحممون حاولتوا ما تقربون المي على رموشكم، يعني ترفعون راسكم وهيك، يبقى. هذا الصمغ اني استخدم، كلش حلو. باع الرموش.